عمرك سألتي نفسك ليه بسبوسة المحلات بيبقى طعمها غير؟ وليه دايما مرملة وطرية؟ السر بسيط، خطوتين لو عملناهم صح أضمن لك بسبوسة ناجحة طرية مرملة شاربة الشربات كله في ثواني. وهقولك كمان كل أسرار الحلوانية اللي بتخليكي تعملي أحلى وأطعم وأجمل بسبوسة تنافسي بيها أكبر المحلات. حطوا لايك للفيديو، سبسكرايب للقناة لو أول مرة بتشوفوني، ولا بينا نسمي الله ونبتدي فيديو النهاردة. بسم الله. مقادير البسبوسة ستاندر واحدة، اللي بيفرق هو تكنيك الخلط، بنحط ايه على ايه وامتى. يا ريت ما نجريش الفيديو ولا نسرعه علشان لو في تريكات ولا في ملاحظات مهمة ما تفوتكمش. عندي هنا نص كيلو من دقيق السميد، دقيق بدون اضافات، مش الاكياس اللي هي الجاهزة، لا، دقيق بدون اي اضافة ولا بيكنج باودر ولا سكر ولا حاجة. نص كيلو من دقيق السميد، وكمان عندي كوباية الا ربع من السكر. بنقلبهم عشان التيست الحلو واللون الجميل بيجي من الخطوة اللي جاية دي. عندي هنا معلقتين من اللبن البودر، وكمان معلقتين من جوز الهند. باخدهم في طاسة على النار وحمصهم، وخدوا بالكم بياخد لون بسرعة قوي، فلازم تبقى ايديكوا فيه على طول وتقلبوا باستمرار وبسرعة. هيبقى معايا بالشكل ده، ما خدش معايا اكتر من دقيقة. بنخلي لون اللبن البودر والجوز الهند اشقر كده فاتح. الخطوة دي هتاخد البسبوسة بتاعتكم في حتة تاسعة مش تانية. هنضيف اللبن البودر وجوز الهند على المواد الجافة، البسبوسة والسكر. بعد كده بضيف حوالي نص معلقة صغيرة من البيكنج باودر. انا بسبوستي بحط لها بيكنج باودر مش بيحصل لها اي حاجة. وكمان رشة صغيرة من الملح وفانيليا. بنقلب حلو جدا المواد الجافة دي، نقلبها كويس قوي قوي قوي، لان لما نضيف المواد السائلة مش عايزين خلط كتير زي ما احنا عارفين. هسيب المواد الجافة على جنب ونحضر المواد السائلة. عندي هنا كوباية الا ربع من السمنة السايحة السخنة. بكرر، السمنة السايحة السخنة. أنا ليه عايزاها سخنة؟ عشان أنا هنا عندي ربع كوباية من عسل تقيل أو عسل جلوكوز، أي حاجة من المتوفر. مهمة الخطوة دي، مهمة الصراحة، بتفرق جدا في قوام البسبوسة. يا ربع كوباية عسل تقيل يا ربع كوباية عسل جلوكوز. ليه أنا عايزة السمنة سخنة؟ علشان تدوب لي عسل الجلوكوز. بنحط عسل الجلوكوز على السمنة السخنة، طبعا السمنة هتسيح معايا العسل، وهيبقى بالشكل ده. نقلب نقلب، واللي انا طالباه هنا ان السمنة تتداخل كويس جدا مع العسل، وتبقى بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، ما تبقاش فاصلة. بعد كده هضيف كوباية الا ربع من المية. بسبوسة المحلات مش بنحط لها لبن ابدا، احنا حطينا خلاص معلقتين لبن بودر عشان اخلي التيست بتاعها عالي وطعمها يكون غني. هحط كوباية الا ربع من المية العادية خالص اللي هي من الحنفية، مش سخنة ولا حاجة. ونقلب حلو جدا، وهتلاحظوا مع التقليب المستمر ان الخليط عندك لونه بيفتح جدا وبيتكون عندك زي مستحلب كده. مهمة قوي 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 خطوة السوائل، تكون كل حاجة ممتزجة ببعضها وما تكونش السمنة فاصلة معاكي. امشوا بترتيب الخطوات ده عشان تطلع معاكوا ناجحة. بعد كده هبتدي اضيف المواد الجافة على المواد السائلة، ونقلب بالشكل ده كده، تقليب بالراحة جدا ومش كتير. هتحسوا ان هي ناشفة شوية او جامدة شوية، مفيش اي مشكلة معانا، في شربات هينزل عليها هيطريها. ما تحاولوش تضيفوا اي سوائل تانية ولا سمنة ولا مية، هي مقاديرها مظبوطة كده، هتطلع معاكوا زي الفل. تقليبة بسيطة قوي، دخلت السوائل مع المواد الجافة. نجيب صينية مقاسها 30، وبحط فيها نص معلقة سمنة ونص معلقة طحينة. سمنة مع الطحينة هتبقى لونها حلو جدا من تحت. ندهن الصينية بالشكل ده، وبعد كده نحط خليط البسبوسة. يكون الفرن عندي هنا لسه ما شغلتهوش. مهمة برضو الخطوة دي، ان انا بريح البسبوسة شوية، اسيبها كده تتداخل مع السوائل وتشرب من السوائل حلو. بفردها كده وببل ايدي بمية بسيط، وابتدي ان انا انعم وشها. اول ما احس ان هي ما بتجريش معايا على طول، ابل ايدي واساوي السطح بتاعها واساوي وشها بالشكل ده كده، واسكن الاطراف عشان ما تتحرقش. لو في اطراف طالعه بتتحرق بسرعه، وده بيبقى شكلها. ممكن تعملوها ساده، تدخلوها الفرن على كده بعد طبعا ما ترتاح زي ما قلت لكم، او ممكن تعملوا الخطوه اللي جايه دي، نرش مكسرات، ممكن ترشوا فول سوداني، نرش بندق. انا رشيت هنا عين جمل مجروش. بعد كده بنضغط على المكسرات عشان ما تطلعش لما نيجي نسقيها بالشربات.
بسيبها 10 دقايق ربع ساعة تستريح، وبعد كده بعد الربع ساعة بدخلها على فرن ساخن مسبقا على درجة حرارة 180 والشبكة في النص. في الأثناء دي هنحضر الشربات بتاعها. هيكون عندي كوباية وربع من السكر، عليهم كوباية ونص من المية. شربات البسبوسة بيبقى خفيف شوية عشان يطريها ومتبقاش طبعا مسكرة زيادة. عصرة ليمون، وابتدي ارفع الشربات على النار. نعد بعد الغليان 3 دقايق بالظبط وبنطفي عليه ونحط باكت فانيليا ونقلب ونسيب الشربات على جنب على ما البسبوسة بتاعتنا تطلع من الفرن. البسبوسة هتاخد بالظبط لو فرنك مظبوط هتاخد معاكي 30 دقيقة. بنشغلها الشواية حوالي 3 دقايق عشان تاخد اللون التحفة ده، وكون البسبوسة بتاعتك سخنة جدا عكس الكنافة اللي قلتلك ريحيها شوية. بناخد البسبوسة وهي سخنة جدا والشربات عندي سخن جدا. لو الشربات حرارته هديت ارجعي حطيه على النار تاني وصليه للغليان. البسبوسة سخنة، الشربات سخن، هي دي المعادلة الصح. بسيبها تبرد شوية وابتدي ان انا اقطعها. بصوا قطعة من البسبوسة مرملة وباينة جدا الترميلة بتاعتها، شرب الشربات كله، شربت الشربات في ثواني زي ما واضح قدامكم. بصوا الترميلة بتاعتها خطيرة. لو عارفين حلواني طلعت دي شبه طعمها قوي. ما تنسوش طبعا البسبوسة بتحب السمنة البلدي، ادوها سمنة بلدي هتطلع معاكم احلى بمراحل كمان من الحلواني. لو عجبكم الفيديو وفاتكم لو 1%، اتمنى تحطوا لي لايك وتعملوا سبسكرايب للقناة لو اول مرة بتشوفوني. اشوفكم على خير في وصفة جديدة وفيديو جديد. بحبكم في الله. كان معاكم شيماء حسن من قناة حلو حادق مع شيماء، ومع السلامة.